الرسول عندي محتاج ما كتشوفوش حنا بزاف هما داروا لنا بروسي كاع البوليس كاع قال لك بونجور وليدات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في نهار جديد، مرحبا بكم في فلوق جديد. مده هذه ما درت لكم شي فلوق، ولكن اليوم قررت ندير لكم فلوق حيتاش دينا العطله اللي هي بين الدوره الاولى والدوره الثانيه. السبب اللي كان خلاني ما ندير لكم شي فلوق هو القرايه. المهم اليوم كنتواجدوا في مدينه الناظور، غادي تكتشفوا فين غتكون الوجهه ديالنا، بغيتو تكتشفوا ديك المكان شكون اللي غيمشي معنا، تكون شي حاجه بزاف فوضى. نقول لكم خليكم على الفلوق. المهم الفلوق اللي فات كان في الصيف، هاد المره يعني في الصيف كان الصاد، دابا هاد المره غادي يكون في البرد، البلاصه غادي يكون فيها الثلج، شي حاجه بزاف. المهم وحسنا ناري دبرنا عليه، ما حسنا يعني غادي يضرب لنا البرد في الراس. المهم هانيه كتجي في الابطال، كلشي غادي تشوفوه في الفلوق، كلشي تكتشفوه معنا في الفلوق. نتلاقاو في ديك البلاصه ونتلاقاو مع الدراري الاول، عاد نمشيو لديك البلاصه. المهم فوضى المهم الاخوان كيف ما كتشوفوا دابا كنتواجدوا في ودا مليل، هبطنا نتعشاو راهي 2:30 تاع الليل. سي ايمن البرد نعم سيدي، حنا جايبين الماكله من الدار وليلو كاش بحال ماكله الوالده اخويا، يحيى الوالده، كنحييك الوالده بهذا الفيديو. المهم الناس ماشي نتعشاو، لا حنايا ماشي نشوفوا فين غناكلوا نريحوا شويه. عندنا هنايا ساعه ونص ديال الاستراحه ورنتقلوا لافران. ان شاء الله تكون الوصول ديالنا تماك مع 6 ديال الصباح. نقول لكم تصبحوا على خير. جود مورنينغ. المهم مرحبا بكم في نهار جديد، نقول لكم صباح الخير. المهم انا راه ما نعسش الليله كامله، ما عرفتش غادي ندوز هاد الفلوق، غادي نبقى نقول شي حوايج يعني خلي على الله وصافي، حيت عارف راسي بلا غادي ندوخ واحد شي كلمه. حتى حنا بحالك اخويا. ابدر مبوق نديبار. المهم جينا نفطروا، حنا غنفطروا ونكملوا الطريق ديالنا باش نكتشفوا افران اكثر. بدر فين كنتواجدوا؟ افران. ليتس جو. وكيف ما كتشوفوا عاد يلا سالينا الفطور، خرجنا من الكافي. المهم مش غنقول لكم بعد عناء طويل بزاف ديال الوقت عاد يلا باش فطرنا شي ساعه ونص، حيت بزاف بينا. المهم كنتواجدوا بجانب واحد المحميه نتاع الاسماك. المهم هاد خونا بحال دوزيام طلعت عندهم شي عربيه ولا دائما هكا، والكار ما بغاش يخدم لينا. صباح الخير ومساء الخير يا للرواح. لحقاش البرد بزاف والموتور برد. المهم يكون الخير ان شاء الله، الوقت كيزيد وكذا. بدر كاعي حاط على الوضعيه. فران انايا شي كفيات يعني اش غنقول لكم، السيرفيس ناقص بزاف يعني. كان جا واحد جروب وحنا كنا جروب، حنا سبقنا ليهم وفي الاخر سبقوهم. المهم ضيعوا لنا الوقت بزاف، ولكن هانيه نحاولوا ما امكن نكتشفوا. كنتواجدوا بجانب واحد المحميه اللي هي مسدوده كنا ندخلوا ليها. ما شفتوا دابا درنا شاشيه الدراري كيشوفوا داكشي ديال التقل مراكشي، دابا غادي تبلبل. المهم غادي ترون دابا بزاف، ما كاينش مسلحين البرد نعم. المهم الدراري كيشوفوا، يلا الدراري ما كتشوفوش حنا بزاف هما داروا لنا بروسي كاع البوليس كاع، قال لك ممنوع تشطحوا هنايا ما عرفتش كيقولوا. المهم بغاو يسيزيونا
شنقول لك، شوفوا دابا كتواجدوا بجانب واحد القصر اللي ما عنديش عليه شي فكره. المهم ها هو كيف داير هذا القصر دائما مع بدر والدراري البلبله واخا جبنا بروس ودايرين ممنوع الدخول هناك. يعني مع شو كتعني هاد البلاصه ما عنديش شي فكره، واحد البراد ولكن البراد راه خليته طالع شي حاجه جديده. انا نخليكم في السينما ديك تعرفوا على الفيلم. Got so many time passed by. I saw you last time. This is my last ride. I wish we gonna see us on the other side. This is my last ride. الصراحه ما فهمتلاش. المهم كيف ما كتشوفوا الديور بحال هكا مورانا داك القصر اللي قلت لكم ما عنديش عليه شي فكره. المهم هاد الديور بحال هاد الدار كيف ما كتبان لي شويه قديمه وعندها السقف داير شويه يعني على حساب الثلج. كيف ما كتشوفوا معنا المؤثر سي انس كيسقرني في بوست. المهم حنا ضيعنا له سي انس شي كلمه. لاختكم ديالي كاملين وتكون لابروجي فيها السفيره غتكون فيا ان شاء الله. ان شاء الله مي تقعد تمشوا معنا يلا. المهم غنتعرفوا على افران اكثر. كيف ما كتشوفوا الدار قديمه والبشر كيتصوروا ليه بحال راني كنحلم بحال مع هاد الليله ما نعسش. شنقول لكم قلت لكم هاد النهار هاد الفلوق ما غاديش نبقى نهضر ما غاديش نعرف شنو كنقول. الغوابي نتاع افران اللي تحت كاين واحد الدار سكات في هاد البلاصه شي حاجه بزاف. الطبيعه تبارك الله الطبيعه ربيعه. الطبيعه نعم سيدي. كنت بغيتي تقرا كنت هنا فين تجي رانا بعدا حنايا قريب من مدرسه الاخوين على غير هنايا شي حاجه بزاف. يعني السكات الهدوء ريح لي مع راستك ارتاح لي مع راستك. خوان واقيلا غير غتسامحوا لينا حيتاش جينا الافران لقينا البرد ولكن الثلج ما لقيناش. المهم رانا كنتواجدوا بجانب واحد النافوره كاين واحد المنظر منا جد رائع واعر بزاف. بدر تعصب فاش ما لقاش الثلج. بدر شي كلمه في خاطر الثلج. والله بقى فيا الحال. ودرجه الحراره حاليا اللي هي -4 تحت الصفر. شوفوا الفيو كيف ما قلت لكم هذيك هي مدرسه الاخوين اللي راك تشوفوا فيها لها. يعني جيت في واحد المكان اللي هو هدوء. يعني القرايه نيشان كتحتاج الهدوء تبارك الله. وكلشي غادي تكتشفوه في السينما. شوفوا دابا راه خارجين من واحد السوق. عندهم واحد السوق هنايا خفيف ودريت. المهم شي حاجه خفيفه. بدر شري شي حاجه ورينا واش شريتي يا بدر. شريت خاتم يا العفريت. المهم اللي كيتفرج هذا الفيديو مرحبا به عند بدر غادي يدير العرس فين افران. بدر كاعي مسكين حاقد على الوضعيه حيت ما لقاش الثلج. المهم كيف ما كتشوفوا هذا السوق يعني شنو كيقدم. المهم منا كاين واحد الفيو اللي هو ناضي كناضي. دابا خصنا نلتحقوا بالدراري حيت الدراري يسبقوا دائما كيسبقوا حيت شي رحله فيها غير نهار وخصنا نزوروا الماكسيموم. يعني سمحوا لي ما تكتشفوا بزاف تاع الاماكن وما تعرفوا على بزاف الاماكن ولكن المهم يكون فلوق افران حيت ديجا كنت جيت الافران ولكن ما درتش فلوق. هذا المره درت لكم فلوق واخاش ما كنجي الافران كيقول لك فيها الثلج وفي الاخر ما كنلقاش الثلج. ما فهمتش واش الثلج كيهرب منا ولا. المهم فيو اخر مكان طبيعه ربيعه اللي كاين هذيك المدرسه اللي كتسمى بالاخوين. يعني الهدوء فين كيقراو الهدوء. الشوارع ديال افران كاملين يعني شنقول لكم بحال داكشي اللي كتشوفوا في التلفاز ديال منار. المهم افلام تركيه ايوا هكاك. الشوارع نقيين ما تلقى حتى شي زبيله في الارض يعني مشطبين ولا ما نعرف. هذاك الشيء جديد عندهم هنا. والديور في شي شكال يعني بحال النصارى يعني بحال الا راك شي دوله في اوروبا ولا في شي شكل. البرد برد بزاف. البرد جيتي الافران خصك تلبس بزاف. كنت قلت لكم كانوا هنايا دابا ولاو ليها بدلوا غير المكان. المهم ديما فوضى. غنقول لكم تبارك الله افران عامره اليوم للرسوم. عندهم حتى داكشي ديال الرسوم هنا في افران بيبان الله حفظك. المهم هاد الشارع عامر بالرسوم وداك الشيء. داك الشيء عندهم واعر كاين المعنى. ما تخممش بزاف اوليدي شي دايز. الثلج ما كانش معليش هاني كنتي في الافضل. انا سمو فيكم شويه ديال الجنون دابا. المهم شوفوا هذاك الشيء ناضي غير 15 درهم
شي حاجه بزاف تشبعك الشكلاط كاين ديال اوريو انما داكشي ناض يعني كيف ما قلت لكم الشوارع نقيين بزاف. الناس ضاحكين ناشطين حيحه الضحك. ايمن كيخمم مسكين مهموم ما لقاش الثلج وحنا غاديين والدنيا غاديه وهذاك السبع اللي الجامعه كيتصور معاه كاع دوك الناس ناويين يتصوروا معاه. المهم حنايا غاديين مع الوقت. كيف ما كتشوفوا بالبال حنايا ديما الروينه اللي كيجروا علينا البوليس كنبغيو يديروا لنا مولطه. المهم جينا هنايا الروينه تبلبل هازين الرابو تاع الريف كاين تبارك الله عليكم دراري ديال الناظور بلبلينها ستين فينا هنايا الاخر اخر مكان اللي كيجي هنايا كيمل وكيمشي. اما حنايا الروينه جمعنا الشوق. المهم كيف ما غادي تشوفوا دابا غنقول لكم خليكم تشوفوا الخطر. كيف ما كتشوفوا هاد البلبله كامله لهنايا حنا اللي جمعناها. المهم يمازيغ كاين. المهم الدراري التحقوا بينا دابا نبدلوا هنايا ما كاين. المهم كيف ما كتشوفوا دابا غادي ندرون هنايا. شوفوا دابا غنمشيو نتغداو يعني كنتواجدوا بجانب مجموعه من الريستورات. هاد البلاصه سميتها ايموزان. المهم نتغداو نضربوا شي طاجين ونتلاقاو عاود نشوفوا شنو نكتشفوا شنو نديروا. سمحوا لي ما اكتشفناش بزاف ولكن مازال جاي الخير في الطريق ان شاء الله. جينا تغدينا دابا كنكتشفوا هذا المكان. جينا لواحد السوق. المهم الخرجه تاع السوق ماشي شي سوق كبير انا فيه واحد الزبوق واحد الشارع وصافي فيه داكشي ديال الجزاره وداك الشيء صافي. هذا مكان هذا المكان ما فيه ما تكتشف فربما غادي تكون شي وجهه اخرى نكتشفوها. المهم نكتشفها انا وتكتشفوها نتوما في الفلوق نقول لكم ليتس جو. كيف ما كتشوفوا حاليا كنتواجدوا في فاس واخر فلوق اللي كنت درتوه في القناه ديالي يعني كان في فاس. حاليا كنتواجدوا بجانب يعني واحد السوبر مارشي اللي هو كبير كيبيع بزاف ديال الحوايج المواد الغذائيه الكسوه كل شيء. المهم فاس يعني كنا تعرفنا عليه في هذيك الفلوق اللي كان فات اللي كان في الصيف يعني فاس كنعرفوها يعني تعرفنا عليه ديجا في واحد الفلوق. حاليا كنتواجدوا في فاس يعني هنا غادي نكملوا الفلوق ديالنا. يعني قبل كنا في افران دابا كنتواجدوا في فاس وانا نقدر نقول لكم تسالوا الفلوق ديالنا. نقول لكم خليو واحد لايك وسبسكرايب هبطوا تحت خلوا شي سبسكرايب ديروا شي كومونتير زوين شجعونا فيه. عندكم شي راي خليوه لي تما فين بغيتو يكون يعني الفيديو الجاي ان شاء الله. انا كنقرا كاع كومونتيرات ونقول لكم تهلاو في راسكم ليتس جو. الفلوق الجاي ان شاء الله مع فين غيكون اين وجهه غادي تكون. هذا العام عندي الباك تاعي ومع ابتسام. الا غبرت عليكم عرفوا بالله كان غير القرايه.